لو انت ماشي في صحراء ولقيت كتاب، وبعدين فتحت الكتاب ده لقيته عبارة عن موسوعة تقول معلومات قيمة جدا، هل ممكن يجي في تفكيرك ولو للحظة ان الكتاب ده وجد في الصحراء بالصدفة؟ أول تفكير هيجي في بالك طالما الدنيا صحراء ومفيش حد كده ولقيت الكتاب ده، يبقى أكيد حد كان معدي من هنا والكتاب وقع منه، ملهاش حل تاني. هل ممكن يجي في بالك الكتاب ده الورق اللي فيه عبارة عن ألياف من الزرع اللي كانت موجودة في الصحراء اتجمعت واتشبكت عملت صفحات زي البردي كده، وبعد كده نزل تراب ومية من السماء فعملوا شكل حبر كون حروف؟ مستحيل، ده مش إنسان طبيعي اللي يفكر كده. بالأكتر لو لقى إن الحروف دي بتكون معنى وقصة مثلا لتشارلز ديكنز، مستحيل يكون الكتاب ده جه هنا عن طريق الصدفة أو عن طريق تفاعلات من الجو ومن الرمل بتاع الصحراء، مع إن على فكرة كل مكونات الكتاب ده من حاجات موجودة في الصحراء. زي ما بقول لكم كده، ألياف أعشاب ممكن تعمل ورق وتنشف بالوقت تكون ورقة، وممكن شوية تراب ومطرة يعملوا ألوان سوداء عاملة زي الحبر وتكون حروف. بس ده مش تفكير لوجيك، ده تفكير بره نطاق المنطق. مستغرب مش كده؟ وشايف إن المثال اللي أنا بقوله ده أوفر قوي. إيه رأيك إن الكتاب ده ولو كان الموسوعة البريطانية، في الموسوعة البريطانية دي عبارة عن أجزاء ومجلدات، كل الموسوعة البريطانية دي الحروف اللي فيها ما تجيش قد الحروف اللي جوه الدي ان ايه بتاع الخلية بتاعتك. خلية واحدة من الخلايا اللي في جسمك جواها حروف عشان تكون كود يكون بروتين، عدد الحروف دي أكتر من الموسوعة، ومترتب ترتيب دقيق جدا ومتطابق عند كل البشر، وبيختلف في الحاجات اللي تنوع في شكلهم أو في مودهم أو في اتيتيودهم، لكن الرجل والإيد والمخ وكل اللي جوه ده كود مكتوب على الدي ان ايه بمنتهى الدقة. هل الدقة الشديدة دي المتناهية اللي موجودة في كل خلية من خلايانا جت بالصدفة؟ الحروف دي اتركبت بطريقة عشوائية؟ الحقيقة ده كلام بره المنطق. بس المفاجأة، أغلب العلم الحديث اللي بيأيد الإلحاد بيقول اللي أنا بقوله ده. حتى لو أنت بتضحك دلوقتي هو بيقول كده. فكرة إن الإنسان جه بطريقة عشوائية مش عن طريق الخلق بتاع ربنا المباشر، تحليلهم للنظرية دي بالطريقة اللي بقولها لك دي، إن كل دي إن إيه بتاع الجسم جه بطريقة أو ترتيب عشوائي طلع إنسان بالصدفة. الحقيقة هي بالظبط عاملة زي اقتناعك بإنك لما تمشي في الصحراء وتلاقي الموسوعة البريطانية متستفة قدامك كده تقول دي جت بالصدفة. واحد مشهور خد جايزة نوبل في الرياضيات قال جملة: لو أمنا إن الإنسان جه بالصدفة هي نفس درجة إيماننا لو جه هوا ورياح شديدة جدا عدت على كوم من القمامة فقعدت تلفه كده وكونت من القمامة دي طيارة بوينج 747. نفس النسبة لو الهوا يعرف يعمل طيارة لما يعدي على كوم قمامة، هو إن الإنسان يعرف يجي بالصدفة من غير الله يكون خلقه. المنطق والعلم ما بيقولش كده. اوعى تصدق الفكرة دي لأنها فكرة مش علمية ومش منطقية.